اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وناشطات وضحكات ولعبات وكلشي مزيان. مرحبا بكم معايا في قناه جمالك مع امل. هذه القناه اللي كتجيب لكم الوصفات الطبيعيه المجربه، وهذه الوصفه اللي جبت لكم اليوم مجربه مضمونه وانا عجبتني بزاف بزاف بزاف. هادشي علاش قلت نتشاركها معكم دابا. وهذه الوصفه كتعلق بشد الوجه والتخلص من التجاعيد اللي عندنا في البشره الوجه ديالنا، وماشي غير هنايا، حتى على منطقه الجفون ديالنا، يعني التجاعيد اللي كتكون دايره علينا هنا. هاد الوصفه هذه غيمكننا نطبقوها على وجهنا كامل، وحتى هنايا تحت العينين وهنا من الفوق. وانا متاكده ان هاد الوصفه هذه غتطبقيها المره الاولى غادي يبان لك الفرق، فما بالك الا طبقتيها 2 أو 3 المرات في الاسبوع. فتصوري معايا كيف غادي ترجع البشره ديال وجهك. وهاد الوصفه فيها 2 المكونات يعني ساهلين وبساط، متوفرين في جميع البيوت عندنا. قبل ما ندوز المكونات الوصفه، كنتمنى منك الا كنتي مازال جديده معايا تشتركي معايا في القناه، وما تنسايش تضغطي على زر الجرس باش توصلي بكل ما هو جديد من وصفات طبيعيه. ندوزو دابا نشوفوا 2 ديال المكونات ديالنا العجيبين، وفي نفس الوقت نوجدوا الوصفه ديالنا ونرجع معكم باش نطبقها على البشره وجهي، لان هذا الماسك يعجبني بزاف. الوصفه عندنا كتكون من 2 المكونات. عندنا هنايا صفر البيض، نحتاجو غير صفر بيضه وحده، وعندنا هنايا عسل طبيعي. غادي نتكلم لكم دابا على الفوائد ديال المكونات بجوج. بالنسبه للبيض فهو كيعمل على ازاله التجاعيد وشد البشره، وكيحتوي على العديد من الفوائد المهمه للبشره مثل الكولاجين والكالسيوم والعديد من الفيتامينات، وكيصلح لجميع انواع البشره، وكيقوم بتغذيه الخلايا الداخليه وجميع طبقات البشره، يعني كيتعمق حتى لداخل، وكيعالج البقع الداكنه وكيساعد على تصفيه البشره. وبالنسبه للعسل الطبيعي فعنده فوائد عديده، وايضا فهو مضاد للبكتيريا وكيصلح لجميع انواع البشره، وكيعالج حب الشباب والاثار ديالو، وكيرطب البشره وكيجدد الخلايا ديالها. دابا غادي نبداو نحضروا الوصفه. هنا عندنا غير صفر بيضه، يعني ما غنحتاجوش البيض. غادي ناخذ قد هكا نتاع عسل طبيعي ونخلطوه مع البيضه. نخلطوا هاد 2 العناصر ديالنا مزيان حتى يذوبوا في بعضياتهم. يعني 2 المكونات وعندهم فوائد كثيره للبشره ديالنا، وانا متاكده غادي تلاحظوا النتيجه من اول استعمال. كنشوفوا ان العناصر بجوج اندمجوا مع بعضياتهم. غادي نغطيوهم بسلوفان اولا بلاستيك غذائي وندخلوهم للمجمد اولا الكونجيلاتور، يدوزوا لتما لمده 7 حتى 8 دقائق باش تبرد لينا الخلطه مزيان، لان البروده حتى هي كتساعد على شد البشره ومحاربه التجاعيد. انا غزاله رجعت معكم من بعد ما الوصفه ديالي دوزت 8 ديال الدقائق في المجمد اولا الفريغو، كل واحد كيف كيسميه ماشي مشكل، المهم فهمتوني شنو بغيت نقول. ها هي الوصفه ديالنا بردات مزيان، ودابا غادي نطبق او نلبق وقولوا اللي بغيتو هاد الوصفه هذه على البشره ديالي. ولكن قبل خاصني نجمع شعري. انا دابا واجده باش ندير الماسك على وجهي، ولكن واحد النصيحه قبل ما ديري هاد الخلطه، يعني قبل ما تحطي هاد الماسك على البشره ديالك باش البشره ديالك تستافد منه مزيان، خاصك تكوني سبق لك ودرتي مقشر
اولا غسلتي وجهك مزيان، يعني تنقى من دوك الشوائب وداك البكتيريا والوسيخات اللي كتكون عندنا هنايا. وانا سبق لي حطيت مقشر في وصفات اخرين، غادي نخلي الرابط ديالو في الاخر نتاع هذا الفيديو. دابا غادي ناخذ فرشه هكا كيف قلت لكم، نقدروا نديروها على الجفون ديالنا. يعني اول حاجه غادي نبداو بالاستعمال هنايا. لان هاد الكميه اللي استعملنا كافيه انا وتشيط باش نطبقوا على البشره نتاع وجهنا والرقبه حتى هي. قلت لكم غنديروا حتى هنايا هاد البلايص شويه، نحاولوا ما نكتروش باش ما يسيح لناش في وسط عينينا، يعني غير شي شويه بواحد النسبه قليله، غير نقيسو البانسو هنايا صافي. بالنسبه للقياس اللي استعملت فهو بقى لي منه، يعني يمكننا نسدوه مره اخرى بالسلوفان او بلاستيك غذائي ونرجعوه للثلاجه او المبرد ونحتفظوا به. يمكننا نستعملوه النهار الثاني، لان هاد الوصفه هذه نستعملوها 3 المرات في الاسبوع. وبالنسبه للوقت اللي غادي نخليوه في وجهنا، غادي نخليوه لمده 30 دقيقه. البنات دابا غادي نغسل وجهي من بعد ما خليت الماسك 30 دقيقه على البشره ديالي، وغادي نغسل وجهنا بالماء دافي ونعاودو نغسلوه بالماء بارد. انا رجعت معكم بعد ما غسلت وجهي ونشفتو بطبيعه الحال كيف كتشوفوا، يعني بجوج المكونات بساط، بصفر بيضه وحده وبمعلقه صغيره نتاع عسل طبيعي، يمكن لك تعطي لوجهك واحد النضاره وتخليه مشدود. يعني جوج المكونات كيساعدوا البشره ديالك بالتخلص من التجاعيد. وهاد العمليه هذه نداوموا عليها ونستعملوها 3 المرات في الاسبوع. وكنصحكم من بعد كل ماسك اولا مقشر درتو لوجهكم انكم ديروا مرطب، يعني ديروا مرطب هكا كريم دو جور الا كنتو خارجين اولا الا كنتو غادي تعرضوا لاشعه الشمس، ولا كنتو غير في الدار يعني ما غتشوفوش اشعه الشمس. هذه كنأكد عليها، الزيوت مفيدين اكثر من هاد لي كريم هكا، ولكن مضرين الا كنتي غادي تخرجي على برا في الشمس، ولا كنتي غير جالسه في الدار ما غتخرجيش، اولا الا كنتي استعملتي هذا الماسك هذا في الليل يمكن لك تستعملي زيت طبيعي. كيبغى نستعمل انا دابا زيت جوز الهند اولا زيت الكوكو. عطي شي شويه هكا على الوسط صبعاني ونمشي بهذه الطريقه. في نفس الوقت كنديروا مساج للبشره ديالنا.
وما نساوش واحد المنطقه مهمه، هي الجفون ديالنا حتى هما خاصها المرطب. هي البشره ديالنا كامله محتاجه المرطب، ولكن هاد الجفون اللي عندنا والدورة د عينينا محتاجه اكثر المرطب. الوصفه ديال اليوم البنات سالات، كنتمنى منكم تجربوها ومتاكده غادي تعجبكم بزاف. ولا عجبتكم ما تنساونيش في اللايكات وفي التعليقات ديالكم زوينه. ما سخيتش بكم بطبيعه الحال، وكنتمنى نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى طبيعيه. خليت لكم الراحه. باي باي.